بغيت نحكي لكم على السكن. زعما البنادم في الدنيا، انا نعرف ناس 25 عام هو يخلص باش يشري دار، باش هذيك الدار اللي راه ساكن فيها تولي الدار تاعه. 25 عام، imaginez زعما حاجة مخلوقه في الارض هذه زعما y compris الحيوانات. انا jamais شفت حيوان زعما يخدم 25 عام باش تكون عنده دار، باش هذيك الدار تولي تاعه. واحد ماشي يقول له قود خرج منها ولا ما عندكش الحق باش تكون في الارض. انت déjà كي تزيد في الارض زعما c'est ton droit باش يكون عندك بلاصة وين تسكن، صح ولا لا؟ هاد ال sujet نحكي عليه vite fait، مش باغي نطول parce que لازم بزاف الهضره. c'est-à-dire en principe زعما نقولو في la biologie اي حاجة حيه كي تزيد زعما il a été décidé quelque part par des forces ولا par une force باش هذيك الحاجة تكون حيه، وتكون حيه pour une durée. كي في la biologie حاجة كي تخلق زعما تعيش منها ولا كاين processus. بصح biologiquement parlant، اي واحد زعما يعرف la biologie يعرف باللي كل حاجة biologique عندها un début وعندها une fin، and then كاين ال cycle كيما نقولوا، حاجة تروح حاجة تجي، حاجة تخرج من هذه، حاجة تموت وحاجه تحيا، حاجة تحيا ومن بعد تموت، ومن بعد حاجة وقت اخرى تحيا. biologie يعني. C'est une énergie اللي هي تخلق la biologie. لازم تكون une énergie الحيوية كما نقولوا حياة، parce que ال biologie هو علم الحياة، يعني حاجة قاع اللي حية. Donc biologiquement parlant حاجة كي تكون حية c'est-à-dire حية parce que راهي حية، ما تقدرش تكون حية كون ما تكونش عندها بلاصة وين هي تكون فيها حية. هذاك هو l'idée تاع السكن. بنادم كي يزيد في بلاصة زعما c'est son droit naturel باش يكون ساكن، يسكن quelque part باش يكون حي، حي زعما dans le sens convenable ولا confortable. الزاوش يسكن، الثعلب يسكن، الحمامة تسكن، كاع الناس كاع عندهم السكن parce que الأرض هي السكن. مهادة، وجعلنا الأرض مهادة، ولا كيقولوا ماشي كاين واحد يقول لك زعما la terre c'est المهد، c'est le lit، c'est ال home، c'est la maison، c'est المأوى تاع المخلوقات. C'est-à-dire كي تخمم انت تقول حنايا زعما رانا عايشين في un monde civilisé كلشي، زعما رانا في وقت وين رانا في une ère وين زعما البنادم يخدم 25 عام باش يشري دار. Donc انت كي تخمم تقول زعما شحال تاخد، زعما خمم غير simplement، زعما واحد بنادم normal يمشي يقدر يدير حوايج وكل شيء، زعما ماشي انسان واحد handicapé ولا زعما combien ça te prend باش تبني دار. Je veux dire qu'est-ce qu'il te faut d'abord، لازم تعرف qu'est-ce qu'il te faut باش تبني دار du point de vue logistique، ومن بعد لازم تدرس combien ça te prend باش تبني دار زعما.